صباح الخير الخوت، نتمنى تكونوا بخير مزيانين. ايوا هنا نضنا، عرفتي شنو هي رمضان وتنوض مع 8 الصباح، يا سلام. انا عطيتكم التحية ديالكم. هنا مشينا تونينا، لبسنا ال tenue العزيز ديالنا، ايوا كدا باش نقصدو ال terrain، وان شاء الله دوز déplacement اللي زاهي. بغيت نشارك معكم داكشي. عرفتي شنو هي تفتح الباب وغير نساو البراطل وين ليك. اليوم كايماساوي ان شاء الله نديبلاسيو لكازابلانكا باش نسيبورتيو الغالية الماس ان شاء الله. اللوغو غالي علينا ان شاء الله. الاجواء الرمضانية تدوز يا سلام. المهم بقاو مع ال vlog وتشوفوا داكشي كيفاش. سينا ما قلنا لكم صباح الخير وكذا. المهم قبل ما نكملوا ال vlog وقبل ما تمشيو معايا في رحله ال vlog، بغينا نقول لكم شحال كنتم متوقعين النتيجة قبل ما تشوفوها في ال miniature وكذا. الاجواء باينة يا سلام، صباح زوين الحمد لله. با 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 الصفر كي كيضرب يا خويا، يا سلام مع شميشه. قلتلكم صباح ناضي، قلتلكم الصباح ناضي. المدينة. خوتنا في كازا كان شي استقبال ولا والو. المهم عندنا وداديين وعندنا رجاويين وفلاشين، كاينين وداديين وكاينين رجاويين. المهم كاين شي استقبال ولا والو. هذا من احسن les tags اللي كاينين في المدينة القديمة والرجل كيعبر على الكره، راه الملك ديالنا، كره ملك للجمهور. ال plan ما فيه هو بغيت نوريكم معايا المدينة حيت وصلتني اخبار ماشي هنايا غنسدو ال car باش نمشيو كازا. كازا. المهم انا الدراري اللي عندي جداد في القناة راه خوكم بالنضاضر، ولكن هذا ال vlog باغي نصورو بلا نضاضر فهمتي. ودعوا معنا بالشفاء ورمضان هذا وما نعرف، ودعوة الغريب مستجابة باذن الله. المهم مشينا غنتلاقاو، عندنا الميعاد الفوق. La distance بعيدة ولا قريبة، يا جامع عليك تكون صعيبة، يا نهار نغيب عليك مصيبة. حمار دابا توصلنا لبوزنيقه وقفونا الجدرمي، شنو فيها رجوع الخوت. ويلي ويلي ايوا ما والله الا نزلونا بهرب. نفطروا هنايا ولا فاطرين هنا والمنع يا رجل وحنايا هنايا. السلام عليكم الدراري. المهم نستقبلوا احد المشجعين عند المغرب الفاسي ونسولوهم على الاجواء كي دايزه وعلاش قرار المنع. المهم بقاو معاهم. نظركم علاش هاد قرار المنع جا هنايا وشنو كتقولوا كي دايزه الاجواء الرمضانية وداكشي؟ اخاي الحبيب هادشي ما بقيناش كنفهموه، واش كيحاربوا هاد المغرب الفاسي؟ ما فهمناش هادشي. في كازا ما عندنا لا عداوة لا مع رجاء لا مع وداد، وباغيين يمنعونا حنا، والله ما فهمناش. الشكوى بهم الله. حبيبي انت انتم كما كتشوفوا حنا كنمشيو كنجلسوا، هما رجال الامن كيدخلوا كيقول لك سيروا من هنايا. علاش؟ ونتيجة المباراة شحال كتوقعوها؟ اخويا الحبيب انا كنتوقع المغرب الفاسي 3-1 اخويا. ان شاء الله ان شاء الله مربوحه، وعلاش لا تكون 3-0. يا على مولانا. اجواء رمضانيه مع الخوت الحمد لله. لا نوايا. اجواء رمضانيه قوية بين الجماهير المصاويه. يا رب يا رب. كلشي بوجي. المصاوي. الحمد لله اخوتي، حنا وصلنا على خير وبخير. المهم تحياتي شيخ. ولكن كاينه حاجة اهم من هادشي كامل، هادو راه الحوايج ولكن كاملين تفرجونا في شي واحد وكاين كتكون وقف كاين مجموعة كيفاش كاملين لا ما يدخل فينا شي واحد. شي واحد واحد فينا ما غنديروها. نجيبو السارة ولا نديرو البولي. حمقهم تا هو، حمقهم. فرحة الهدف الأول، الحمد لله الحمد لله. خرجوا الكرة واحنا داير. حاضرين في الاستاد. نلعبوا بيدينا. الله والبيبيجي والخبري عمري مو حننساك تطلع في راني دواك وين ما رحتي ونروح معاك يا فيدل من صغري ما شيري ما نعشق سواك يا الصفرا يا عمري حراقة ماشي بالعاني هذا غير سمحيلي حب الصفرا همني هبلني وراجلني حتى طبط ما يداويني. صراحة ما صعيب والله الا ما صعيب مع العيه ديال الطريق، وهذا راه الله يحسن العوان. تقناتي ديال المجهود عليه صراحة توقع الله ما صعيب. واللي ما بوزا ماشي مصاوي oui oui، واللي ما بوزا ماشي مصاوي oui oui، واللي ما بوزا ماشي مصاوي oui oui. فرحة كبيرة للجماهير المغرب الفاسي، والحمد لله الحمد لله تأهل إلى الدور المقبل، الحمد لله الحمد لله. تأهلت المغرب الفاسي بنتيجة 1-0. الماتش كان صعيب لدرجة أن اللاعبية اللي هما صعبوهم على راسهم. المهم الحمد لله جاء التأهل إلى الدور المقبل، ومازال الماتش في البطولة، مازال نطمعوا في البطولة باش ما نخيبوش هذا الجمهور الكبير تبارك الله. وحتى لهنا تالي الفيديو تبارك الله.